لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في بيان الأدلة على القول الصحيح، حيث ذكرنا بأن المصنف قدس سره يشير إلى 4 أدلة. الدليل الثالث كان هو مجموعة من الروايات التي قسمناها إلى طائفتين. الطائفة الأولى ما دل على مجموعة من الآثار الثابتة للعبادة، والطائفة الثانية ما كان مشتملا على لا النافية للجنس، كقوله لا صلاة إلا بفاتحة الكتاب. وقلنا في كلتا الطائفتين في كلتا الطائفتين قلنا في كلتا الطائفتين الصلاة تكون موضوعة وحقيقة في الصحيح، وتستعمل بالمجاز والعناية في الفاسد أو في الأعم من الصحيح والفاسد، كما شرحنا ذلك في الدرس السابق. ثم يقول المصنف قدس سره: ما قلناه في الطائفة الثانية، وهو دلالة لا النافية للجنس على نفي جنس الصلاة وماهية الصلاة عن الفاقد للسورة أو فاقد للفاتحة نفسه نقوله في غيرها من الروايات المشتملة على لا النافية للجنس، كقوله عليه السلام: لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. والسؤال هنا: النفي هنا نفي للجنس والماهية، أم هو نفي لصفة من الأوصاف؟ قال الفقهاء: هذه الرواية تدل على نفي صفة من الأوصاف كصفة الكمال، وذلك لأننا نعلم بدليل خارجي أن الصلاة في البيت لجار المسجد هي صلاة يصدق عليها ماهية الصلاة، وثانيا صحيحة ولم يقل أحد ببطلانها. فإذا كانت صلاة وكانت صحيحة
فما معنى قوله لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد؟ قالوا المراد هو نفي الكمال، أي لا صلاة كاملة لجار المسجد إلا في المسجد. وهذا لا يدل على نفي الماهية عن الصلاة في البيت. ولكن الآخوند قدس سره يقول حتى في هذه الموارد فإن هذا التركيب، يا تركيب لا النافية للجنس مع مدخولها، فهذا التركيب حتى في هذا المورد يدل على نفي الذات والماهية والجنس، وليس نفي صفة الكمال. والدليل على ذلك إن هذه الرواية واردة للتأكيد على أهمية الصلاة في المسجد، وهذا التأكيد لا يحصل بحمل النفي على نفي الكمال. لا صلاة كاملة، هاي لا صلاة كاملة لا يوجد فيه توكيد. التوكيد إنما يحصل إذا حملنا هذا التركيب على إرادة نفي الجنس ونفي الذات ونفي الحقيقة، وليس نفي الكمال. غاية الأمر نفي الحقيقة على نوعين. احنا نقول هذا التركيب يدل على نفي الحقيقة ونفي الذات ونفي الجنس، لكن نفي الحقيقة على نوعين. النوع الأول نفي الحقيقة حقيقة، يعني أن يكون النفي نفيا حقيقيا، كما لو قال لا رجل في الدار، فهو ينفي الجنس والحقيقة نفيا حقيقيا. أو كقوله لا إله إلا الله، فهذا نفي للحقيقة والجنس نفيا حقيقيا. النوع الثاني نفي الحقيقة ولكن ليس نفيا حقيقيا، وإنما نفي الحقيقة نفيا ادعائيا وتنزيليا على طريقة المجاز السكاكي. وهذه الرواية التي تقول لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد هي نفي للحقيقة، ولكنه نفي ادعائي، يعني من النوع الثاني على طريقة المجاز السكاكي، أي تنزيل الموجود منزلة العدم ادعاء وتنزيلا. لأن المجاز السكاكي له طرفان، إثباتي ونفي. الإثبات يعني شنو؟ افتراض ما ليس مصداقا زين، وعكسه في الأحيان نفي ما هو مصداق حقيقي. يعني يأتي إلى زيد الذي هو إنسان، شو يقول زيد ليس إنسانا، زيد ليس إنسانا، هي حقيقة له ادعاء على طريقة المجاز السكاكي. فالصلاة في البيت صلاة، لكن الرواية تنفيها
ادعاء وتنزيلا لها منزلة العدم. والنتيجة إذن حتى في مثل هذا الاستعمال، وهو لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد، فإن لا النافية للجنس تدل على نفي الجنس ونفي الحقيقة، ولكن تدل على نفي الحقيقة ادعاء وليس نفي الحقيقة حقيقة. هذا ما يقوله الآخرون. زين، شنو الدليل؟ لماذا نذهب إلى هذا؟ يقول لأن هذه الرواية واردة للتأكيد، والتأكيد لا يحصل بنفي صفة الكمال، وإنما التأكيد يحصل بنفي الحقيقة ولو نفيا ادعائيا. قال: واستعمال هذا التركيب. يا تركيب لا النافية للجنس مع مدخولها. استعمال هذا التركيب في نفي الصفة كصفة الصحة أو صفة الكمال، هذا الاستعمال يقول ممكن المنع، نمنعه حتى في مثل لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد. طبعا ليش قال حتى في هذا المثال؟ لأنه في هذا المثال أجمع العلماء على أن الصلاة صحيحة، هي صلاة وصحيحة، إذا صلاها في البيت هي صلاة وصحيحة، مع إجماعهم على كونها صلاة وعلى كونها صحيحة. يقول الآخذ النفي هنا ليس نفيا للصفة، وإنما هو نفي للحقيقة. يقول حتى في مثل لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد، مما يعلم أن المراد فيه ما هو؟ نفي الكمال. يعني واقعا الإمام سلام الله عليه ماذا يريد أن ينفي الكمال. هذا شيء ثابت، لأن الإمام لا يريد أن ينفي الحقيقة ولا يريد أن ينفي الصحة، لأنها صلاة صحيحة في البيت. لكن الأخوند يقول بدعوى، هاي بدعوى بيان لسبب منع استعمال هذا التركيب في نفي الصفة. هو مو قال استعمال هذا التركيب في نفي الصفة ممكن المنع حتى في هذا المثال؟ لماذا ممكن المنع؟ الجواب بدعوى، يعني سببه دعوى استعمال هذا التركيب في نفي الحقيقة. لكن نفي الحقيقة حقيقة أم نفي الحقيقة ادعاء؟ نفي الحقيقة ادعاء. نفي الحقيقة بدعوى استعماله في نفي الحقيقة في مثله. يعني شنو في مثله؟ يعني في مثل هذا المثال اللي هو لا صلاة لجار المسجد إلا في المسجد، حيث نعلم أن المراد هو نفي الكمال، مع علمنا بأن المراد هو نفي الكمال، مع ذلك نقول استعمل في نفي الحقيقة. أيضا يعني شنو أيضا؟ أي كل الموارد الأخرى التي لم يعلم فيها بإرادة نفي الكمال ونفي الصفة، حال الموارد الأخرى. لكن شو يقول استعمل في نفي الحقيقة بنحو من العناية لا على الحقيقة. العناية هنا أين حصلت؟ مو استعمال لا في معناها المجازي، ولا استعمال هذا التركيب في المعنى المجازي، لا، هو مستعمل
في نفي الحقيقة استعمالا حقيقيا، ولكنه على طريقة المجاز السكاكي، يعني الحقيقة الادعائية، لأننا تقدم أن قلنا سابقا على طريقة المجاز السكاكي الاستعمال يكون حقيقيا أم مجازيا؟ يكون استعمالا حقيقيا، لأن التجوز في أمر عقلي. هنا كذلك نقول ينفي الحقيقة نفيا ادعائيا وتنزيليا، فالاستعمال هنا حقيقي. فالعناية في أمر عقلي، العناية في الإسناد، وليس هو استعمال مجازي، بنحو من العناية لا على الحقيقة. لماذا نقول بذلك؟ لماذا لا نقول هذا استعمال مجازي وننتهي من القضية؟ يقول لا، وإلا لو لم نقل بذلك، لو لم نقل بأن لا هنا لنفي الحقيقة، لما دل هذا التركيب على المبالغة. هذا التركيب هو للمبالغة في أجر الصلاة في المسجد، والذي يدل على المبالغة هو نفي صفة الكمال أم نفي الحقيقة؟ نفي الحقيقة هو الذي يدل على المبالغة. فافهم، هاي فافهم محلها مو هنا، لأن قلنا بالدرس السابق هاي تتعلق بمن؟ هاي تتعلق بالإشكال الذي أوردناه على الطائفة الأولى. قلنا في الطائفة الأولى لماذا لا نقول كلمة مقدرة وهي الصحيحة، يعني الصلاة الصحيحة معراج المؤمن. قلنا هذا خلاف الظاهر ويحتاج إلى قرينة، والأصالة هي لعدم القرينة. فافهم، يعني شنو فافهم؟ شلون فسرنا؟ أن هذه أصول عقلائية، والأصول العقلائية إنما يستفاد منها لتعيين مراد المولى، وليس لبيان أن هذا المعنى حقيقي أو أنه مجازي، كما بينا في الدرس السابق. الدليل الرابع على القول بالصحيح هو الاستدلال بالسيرة العقلائية بتقريب. إن العقلاء جرت سيرتهم وديدنهم حينما يضعون الألفاظ للمركبات كأسماء المعاجين والكتب والمخترعات والمصنوعات وغير ذلك. جرت سيرتهم على وضع اللفظ للمركب التام الكامل، للمركب التام الأجزاء، فيجعلون اللفظ للمركبات التامة. فإذا كان هذا الدواء يصنع من 5 أجزاء، فيضعون الاسم علما للاسم المتركب من 5 أجزاء، للمركب المتكون من 5 أجزاء. حينما يضعون لفظ الطائرة لهذه الطائرة، لا يضعون اللفظ للطائرة التي نصف طائرة أو ربع طائرة أو التي ليس فيها أجنحة أو إلى آخره، لا، يضعون لفظ الطائرة للطائرة المتكونة من جميع الأجزاء التامة الأجزاء. إذن جرت السيرة العقلائية على وضع الألفاظ والأسماء للمركبات التامة، وإن كان أحيانا يستعملون اللفظ في المركب الناقص، لكن هذا الاستعمال إنما هو استعمال عنائي. يعني إما أن نقول
هو استعمال مجازي لعلاقة الجزء والكل، أو لعلاقة المشابهة بين الكامل والناقص فيكون استعمالا مجازيا، أو نقول هو استعمال حقيقي، يعني اللفظ موضوع للكامل ولكنه يستعمل في الناقص استعمالا حقيقيا ادعائيا، الحقيقة الادعائية السكاكية، وذلك عن طريق تنزيل المركب الناقص منزلة المركب التام. يعني كأننا ندعي أن هذا المركب الناقص هو مصداق من مصادق المركب التام ادعاء وتنزيلا. المهم الوضع عند العقلاء للمركب التام زين، وإن كان أحيانا يستعمل في الناقص، لكن هذا الاستعمال في الناقص إما استعمال مجازي لعلاقة ماذا؟ المشابهة أو علاقة الكل والجزء، أو لا هو على نحو الحقيقة الادعائية، يعني تنزيل الناقص منزلة التام. لكن على كلا الفرضين سواء كان مجازيا أم كان حقيقة ادعائية فهو بعناية أو لا بعناية، هو بعناية. أما أصل الوضع فيكون للمركب التام. هاي هي السيرة العقلائية. والشارع بما أنه سيد العقلاء جاء على هذه الطريقة التي جرى عليها العقلاء، فوضع ألفاظ العبادات للمركبات التامة الصحيحة، وإذا استعمل لفظ العبادة أحيانا في العبادة الناقصة فهذا استعمال بالعناية، إما على نحو المجاز وإما على نحو الحقيقة الادعائية. والنتيجة إذن الوضع للصحيح أم الوضع للأعم؟ الوضع للصحيح، الوضع للمركب التام الأجزاء، أي الوضع للصحيح. وإذا استعمل في الفاسد والناقص فهو استعمال بالعناية. هذا هو الدليل الرابع. رابعها دعوى. طبعا من قال دعوى نفهم أنه يقبل هذا الدليل أو لا يقبله؟ لا يقبل. دعوى القطع بأن طريقة الواضعين وديدنهم يا واضعين يقصد العقلاء، يعني السيرة العقلائية، هو وضع الألفاظ للمركبات التامة. طبعا لماذا؟ يقول لأن مقتضى الوضع ما هو أصلا، ما هي الحكمة من الوضع؟ إفهام المقاصد للآخرين، وإفهام المقاصد للآخرين لا يكون إلا بوضع الألفاظ للمركب التام. لذلك يقول كما هو قضية الحكمة، يعني كما هو مقتضى الحكمة الداعية إلى الوضع. زين. ثم يقول والحاجة، هذا مبتدأ، والحاجة وإن دعت أحيانا إلى استعمالها، استعمال من؟
استعمال الألفاظ في الناقص أيضا كاستعمالها في التام، لكن هذا الاستعمال ايش قلنا؟ هاي بعناية. إلا أنه يعني هذا الاستعمال أو هذه الحاجة إلى الاستعمال، إلا أنه هذه الحاجة للاستعمال لا تقتضي أن يكون الاستعمال في الناقص بنحو الحقيقة، يعني استعمالا بلا عناية، لا، بل يكون الاستعمال في الناقص مسامحة. يعني شنو مسامحة؟ يعني بعناية، اللي هي عناية المجاز اللي هو الكل والجزء أو علاقة المشابهة، فإن الناقص يشبه التام، أو تنزيلا للفاقد منزلة الواجد اللي هو شنو؟ الحقيقة الادعائية، المجاز الشكاكي. أرجع لك للعبارة: والحاجة وإن دعت أحيانا إلى استعمالها في الناقص أيضا، هذا مبتدأ، خبره إلا أن هذه الحاجة لا تقتضي أن يكون الاستعمال في الناقص بنحو الحقيقة، يعني الاستعمال الحقيقي، بل ولو كان مسامحة. يعني تريد يقول يكفي لسد هذه الحاجة، يكفي لسد هذه الحاجة ولو كان الاستعمال مجازيا ومسامحة. يا استعمال اللفظ في الناقص، اللفظ الموضوع للتام استعماله في الناقص يسد هذه الحاجة، لكن استعماله استعمال مجازي أو حقيقة ادعائية، ولو كان هذا الاستعمال مسامحة وبعناية ومجاز أو تنزيلا للفاقد منزلة الواجب. احنا فسرنا المسامحة، قلنا إما مسامحة المجاز وإما مسامحة شنو؟ المجاز الشكاكي. عبارة واحد على أن تنزيلا للفاقد تشكيل المسامحة، يعني يريد فقط المجاز الشكاكي. احملها على هذا، احنا نخليها أعم. شو نقول ولو كان مسامحة، يعني شنو مسامحة؟ الأعم من كونه مجازا أو كونه شنو؟ تنزيلا للموجود منزلة المعدوم، تنزيلا للمعدوم منزلة الموجود، يعني تنزيلا للناقص منزلة التام. وإن كان العبارة تقتضي الثاني لكن ما يضر، على كلا الفرضين هو عناية وليس عناية؟ عناية. والظاهر أن الشارع غير متخط عن هذه الطريقة. يعني الشارع شنو؟ أيضا حينما وضع ألفاظ العبادات وضعها أيضا للكامل التام، وإذا استعمله أحيانا في الناقص فهو استعمال بعناية، إما استعمال مجازي أو على نحو الحقيقة الادعائية. ولا يخفى أن هذه الدعوة، يعني شنو الدعوة؟ دعوة القاطع بأن طريقة الواضعين وديدنه إلى آخره، هذه الدعوة وإن كانت غير بعيدة يعني محتملة، وقد يكون احتمالها احتمال قوي، وقد تكون مضمونة، إلا أنها قابلة للمنع. لماذا؟ لأمور. الأمر الأول: كيف وأن يتسنى لك القاطع بوجود هكذا سيرة عقلائية، هكذا سيرة لا قطع بوجودها، وإن كانت أمرا مضمونا، ولكن كونها أمرا مضمونا لا يفيدنا
الذي يفيدنا ماذا؟ هو القطع. وصاحب الدعوة ماذا قال؟ قال القاطع بأن طريقة الواضعين وديدنهم وضع الألفاظ للمركبات الكاملة. انقل من أين جئت بهذا القاطع؟ أصلا لا يوجد قاطع. يعني المناقشة بالصغرى أصلا سيرة ماكو، لا يوجد عندنا إحراز وقاطع لهكذا سيرة. هذا أولا. ثانيا هو ايش قال صاحب الدعوة؟ قال والحاجة وإن دعت أحيانا إلى استعمالها في الناقص. نقول كلا، الاستعمال في الناقص ليس أحيانا، وإنما الاستعمال في الناقص كثير إن لم يكن أكثر من الاستعمال في التام. ثالثا قال صاحب الدعوة والظاهر أن الشارع غير متخط عن هذه الطريقة. يعني قال الشارع لم يخالف، أن لك أن تثبت ذلك. من قال لك أن الشارع لا يتخطى ولا يخالف العقلاء؟ بل أكو عبارة للمحقق الأصفهاني في غير هذا المورد، يقول صحيح الشارع سيد العقلاء، لكن هذا يقتضي أنه يمكنه أن يخالفه، لأنه إذا كان سيدا فالسيد يمكن أن يخالف عبده، لا يجب على السيد أنه دائما يوافق عبده. من قال ذلك؟ فمن قال لك أن الشارع قد وافقهم؟ يحتمل أنه شنو؟ خالفهم ولم يوافقهم. رابعا قياس ما نحن فيه اللي هو شنو؟ ألفاظ العبادات على المركبات الخارجية قياس مع الفارق كما قلنا سابقا، إذ المركبات الخارجية أجزاؤها منضبطة، فيمكن أن يشير الواضع إلى المركب التام الأجزاء المنضبطة ويضع اللفظ لهذا المركب الخارجي، بخلاف العبادات فإنها مركبات منضبطة أو غير منضبطة؟ غير منضبطة. ولذلك قلنا نسبية إضافية. فالصلاة الصحيحة التي هي صحيحة بالإضافة إلى زيد وتامة الأجزاء هي بالإضافة إلى عمرو شنو؟ ناقصة وغير تامة الأجزاء. الصلاة ركعتين بالنسبة إلى زيد المسافر تامة وناقصة؟ مركب تام. لكن الصلاة ركعتين بالنسبة للحاضر هنا مركب ناقص. إذن يوجد لدينا مركب منضبط أو لا يوجد؟ لا يوجد. فقياس ما نحن فيه على المركبات الخارجية قياس مع الفارق. كم إشكال أوردنا؟ 4. ولذلك قال فتأمل، يعني فتأمل في وجه المنع، وهذه هي الوجوه 4. طبعا ملاحظة أخيرة في قضية السيرة العقلائية، يوجد بحث لطيف أن السيرة العقلائية حجيتها بأي معنى؟ يعني كيف؟ يعني نكتشف من السيرة العقلائية أن الشارع بما هو سيد العقلاء فحكمه كحكمهم. هي كيفية الاستدلال بالسيرة العقلائية؟ أو لا، نستدل على الحكم الشرعي عن طريق إمضاء المولى للسيرة العقلائية. أكو فرق لو ما أكو فرق؟ أكو فرق. على الأول لابد أن نثبت أن الشارع جرى ديدنه على ديدن العقلاء. أما على الطريقة الثانية يكفي سكوت الشارع، فنقول لو لم يرضى بهذه السيرة لنهى عنها، بما أنه لم ينهى إذن هو قد رضي وأمضى هذه السيرة.
طبعا ظاهر عبارة الآخوند هنا في هذه الدعوة، والظاهر أن الشارع غير متخط عن هذه الطريقة، هي الطريقة الأولى. يعني عندنا سيرة عقلائية، وحينئذ نقول العقلاء والشارع سيد العقلاء، فإذا كان العقلاء هذه سيرتهم فسيد العقلاء لا يخالفهم. طبعا هذه طريقة ضعيفة للاستدلال، لأنه من قال سيد العقلاء قد يخالف العقلاء. أما الطريقة الحديثة المتأخرة التي تبلورت في الأبحاث الأخيرة فتقول لا، السيرة العقلائية مو بهذه الطريقة تكشف عن الحكم الشرعي، وإنما السيرة العقلائية تكشف عن إمضاء الشارع عن طريق السكوت، وإلا لو لم يكن راضيا عن هذه السيرة لرجع عنها، بما أنه لم يرجع عنها فهو راض، وإذا رضي فرضاه تقرير، والتقرير حجة. وإذا كان الأمر بهذه الطريقة فهذا الإشكال لا يرد على هذا الدليل الرابع. المهم إلى هنا أتممنا الأدلة التي ذكرت للقول الصحيح. أما القول بالأعم فقد ذكر الشيخ الأنصاري قدس سره في تقريراته 12 دليلا على القول بالأعم، ولكن المصنف قدس سره يذكر 5 منها بعد تشذيبها وتهذيبها ثم الرد عليها. 5 منها يذكر. الأول التبادر بدعوى أن المتبادر من كلمة الصلاة هو الأعم من الصلاة الصحيحة والصلاة الفاسدة. هذه صغرى. والكبرى والتبادر علامة حقيقة. إذا لفظ الصلاة الموضوع للأعم من الصحيح والفاسد. هذا هو الدليل الأول. هذا الدليل طبعا باطل ومردود لأمرين. الأمر الأول ما تقدم في أدلة الصحيح، حيث قلنا إن المتبادر من ألفاظ العبادات ما هو الصحيح. إذا كان المتبادر هو الصحيح فكيف يدعى أن المتبادر هو الأعم؟ هذه دعوة غير صحيحة. ثانيا على القول بالأعم استطاعوا تصوير جامع أو لم يستطيعوا؟ لم يستطيعوا. على القول بالصحيح استطعنا أن نصور الجامع بين الأفراد الصحيحة، ولكن يشار إليه بآثاره ولوازمه، ولذلك يمكن أن يكون المتبادر هو ذلك الجامع الذي يشار إليه بلوازمه. أما على القول بالأعام فلم يستطيعوا تصوير جامع، وعليه يكون الجامع بين الصحيح والأعم مجهولا مطلقا. يعني شنو مجهولا مطلقا؟ أي مجهولا من جميع الجهات. وإذا كان مجهولا من جميع الجهات يتبادر إلى الذهن أو لا يتبادر؟ لا يتبادر. إذ كيف يتبادر المجهول المطلق؟ ولذلك لا يتبادر الأعم. ودعوى التنافي التي أوردناها على الاستدلال بالتبادر على القول بالصحيح، هناك على القول بالصحيح إذا تتذكرون قلنا قد يدعى حصول التنافي. كيف تقولون الجامع والصحيح مجمل ثم تقولون المتبادر هو الصحيح؟ دعوى التنافي أجبنا عنها أو لم نجب؟ أجبنا عنها. ما هو الجواب؟ أن الجامع وإن كان مجهولا لكنه ليس مجهولا
من جميع الجهات، وإنما هو معلوم بلوازمه. دعوى التنافي التي رددناها هناك ترد هنا ولا رد لها، ترد على القول بالأعم. إذا كان الأعم القائل بالأعم لم يستطع أن يصور جامعا، فالجامع سيكون مجهولا مطلقا فيقع التنافي. كيف تقولون هو مجهول مطلق من جميع الجهات وتقولون الآن يتبادر إلى الذهن حين سماع اللفظ؟ هذا تناف ولا يمكن الإجابة عنه. فالدليل الأول صحيح أم باطل؟ باطل. قال وقد استدل للأعم أيضا بوجوه نذكر 5 منها تبادر الأعم، يعني الجامع بين الصحيح والفاسد. زين، والتبادر علامة الحقيقة، فألفاظ العبادات موضوعة للأعم. وفيه قلنا كم إشكال أوردنا؟ وين أربع؟ خلينا نفصل وانتقلنا إلى مطلب آخر، سنخلي 4 غرامات عليك يعني. زين، أشكلنا إشكالين. إشكال ما ذكر الآخر تقدم سابق، أنه نحن ادعينا تبادر الصحيح، فإذا كان المتبادر هو الصحيح فكيف يتبادر الأعم؟ هذا أولا. ثانيا، وفيه أنه قد عرفت الإشكال في تصوير الجامع الذي لا بد منه. الإشكال في تصوير الجامع على يا قول؟ على قول بالأعم، لأنه على القول بالصحيح صورنا الجامع. قد عرفت الإشكال في تصوير الجامع على القول بالأعم، هذا الجامع الذي لا بد منه. ليش لا بد منه؟ إذ كيف نضع اللفظ للأعم بينما لا يوجد جامع يتصوره الواضع؟ لا بد من وجود جامع. زين، وهذا الجامع إذا أشكلنا فيه ولم نستطع تصوير الجامع، إذن هو معلوم أم مجهول؟ مجهول. وإذا كان مجهولا فكيف يصح معه؟ يعني شنو معه؟ مع كون الإشكال وارد على تصوير الجامع، يعني مع الإشكال على تصوير الجامع كيف يصح معه دعوى التبادر؟ الجامع يكون مجملا، كيف يصح التبادر؟ يعني الدعوى التنافي السابقة ترد هنا ولا نستطيع الجواب، لأن المجهولية هنا من جميع الجهات. طبعا ليش من جميع الجهات؟ قد واحد يقول هم من اللوازم والآثار. الجواب الآثار إنما تترتب على الصحيح، بينما هنا نريد أن نصور جامعا للأعم. بعبارة أخرى، أنا أوضح المطلب بطريقة ثانية. بعبارة أخرى، حينما تقولون يتبادر من كلمة الصلاة الأعم، فما هو مرادكم من الأعم؟ مفهوم الأعم أو مصادق الأعم؟ أما إذا كان المراد مفهوم الأعم فهو باطل جزما، إذ أن مفهوم الصلاة شيء ومفهوم الأعم شيء آخر. أصلا كلمتان تختلفان في المعنى، الأعم معناه شيء والصلاة معناها شيء آخر. إذن لا يبقى أمامكم إلا ادعاء المصادق. زين، يا مصادق حصة خاصة أم جميع المصادق؟ حصة خاصة مو صحيح، لأنهم يقولون بالأعم ليس الحصة الخاصة. إذن لا يبقى أمامهم إلا القول بأن المتبادر من لفظ العبادة هو جميع المصادق. زين، جميع المصادق إذا لم يكن بينها جامع كيف تتبادر جميع المصادق ولا جامع بينها؟ هذا قول باطل من أساسه. الدليل الثاني على القول بالأعم هو عدم صحة السلب عن الفاسد. توضيحه، يقولون نستطيع استعماله في الفاسد
فنقول صلاة الحائض صلاة، صلاة الحائض صلاة، فهنا حملنا كلمة الصلاة على صلاة الحائض، مع أن صلاة الحائض صلاة فاسدة. والحمل، صحة الحمل تدل على ماذا؟ على الحقيقة، على الوضع. وكذلك لا يصح سلبه، يعني لا نقول صلاة الحائض ليست صلاة. يصح السلب أو لا يصح؟ لا يصح. صلاة الحائض صلاة، ولا تستطيع أن تقول صلاة الحائض ليست صلاة. نعم تقدر تقول صلاة الحائض ليست صلاة صحيحة، لكن لا تستطيع أن تنفي مفهوم الصلاة وحقيقة الصلاة وماهية الصلاة عن صلاة الحائض، هذا غير ممكن. إذن صحة الحمل وعدم صحة السلب دليل وعلامة على الحقيقة والوضع. الوضع علم للأعان. وفيه منع، لما عرفته؟ وين عرفت؟ في الدليل الثاني على القول الصحيحي، حيث قلنا هناك بأن استعمال اللفظ وحمله على الفاسد أحيانا وإن كان بدوا يعتبر حملا صحيحا، ولكنه بالدقة والتأمل هو حمل بالعناية، حمل مجازي، ولذلك يصح سلبه أو لا يصح سلبه؟ يصح سلبه. نستطيع أن نقول صلاة الحائض ليست صلاة، لأننا نعرف أن الشارع إنما يطلق لفظ الصلاة على الصلاة الصحيحة التي لها آثارها إلى غير ذلك. إذن استعمال الصلاة في الصلاة الفاسدة هو استعمال عنائي مجازي، والاستعمال المجازي لا يدل على الحقيقة والواقع. الحمل الحقيقي، الإسناد الحقيقي هو الذي يدل على الواقع، أما الإسناد العنائي فهو لا يدل على الواقع. كما لو استعملنا كلمة أسد في الرجل الشجاع، هذا لا يدل على الواقع. إذن الدليل الثاني أيضا باطل. الدليل الثالث يأتي. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.